السلام عليكم. حبيت نقول حاجة اليوم parce que راني فرحان بزاف بالنتيجة تاع اليوم تاع وفاق سطيف، تاهل ال finale يقعد في التاريخ. نقول les joueurs، حبيت نقول les joueurs تاعنا يعطيكم الصحه، فرحتونا، درتوا اللي عليكم. ان شاء الله مازال الصح، ان شاء الله في la finale ان شاء الله نجيبوها وقادرين باش تجيبوها. و les supporters تاع الوفاق سطيف نقول لهم نتوما اللي ان شاء الله نتوما اللي لازم تزيدوا تعاونوهم وتقفوا معاهم، وان شاء الله la coupe في عين فوار ان شاء الله. يعطيكم الصحه.